المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيض البسيط الخفيض الرفيع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد البعيد الشاهد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الولي المتعالي البار التواب المنتقم اللطيف الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني المغني الماني الدار النافي النور الهادي البديع الباقي الوارد الرشيد الصبور سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله। मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए फेम किड्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करना न भूलें।